أيها الطفل المراهق الأهوج توقف، قالها الإعلام السعودي بالفم الملآن لبايدن وحكومته في واشنطن. لم يعرف التاريخ قبلا تجرؤا سعوديا على أمريكا كما يحدث اليوم، حتى لما قطعت السعودية النفط عن أمريكا وإسرائيل بحرب أكتوبر عام 1973. واليوم رسميا أيضا لم تتردد الرياض عن مناكفة واشنطن بالعمل عبر عدم الانصياع لرغبات رئيس أمريكا بشأن زيادة ضخ النفط لخفض سعره. وبالكلام، عندما وقف وزير الشؤون الخارجية السعودي عادل الجبير ليوجه رسالة للبيت الأبيض: لقد فعلنا ما نراه مناسبا ويحقق مصالحنا ومصالح العالم، ولا نرى النفط كسلاح. وبالسلوك، عندما استقبل ولي العهد السعودي محمد بن سلمان بايدن ببرود، فرد له القبضة بالقبضة والفتور بالفتور. ليست السعودية فقط الأمر تعدى لأشقائها، فها هو رئيس دولة الإمارات محمد بن زايد في مسقط رأس الرئيس الروسي فلاديمير بوتين سانت بطرسبرغ لم يكتفي بحمل خطط العرب لإنهاء حرب أوكرانيا التي عجز عنها الكبار، بل لبس معطف بوتين الذي قدمه له فيما يمكن قراءة ما بين خيطان صوفه بأن من يرتدي معطف موسكو لا يبرد، وهو ربما ليس كحال من يلبس معطف أمريكا وبايدن. أما رئيس السلطة الفلسطينية محمود عباس استطاع إضحاك بوتين خلال لقائهما الأخير على هامش مؤتمر أستانا، عندما قال له: نحن لا نثق بأمريكا بل نثق بكم. حتى قطر التي لطالما غردت خارج سرب العرب عجل أميرها تميم للقاء بوتين على هامش أستانا ليشكره على كل شيء، خاصة على المساعدة بتنظيم كأس العالم. مصر أيضا التي قصدها الأمريكيون منذ عهد أنور السادات ليثبتوا نفوذهم بين العرب ويضمنوا تحالفات المنطقة معهم، تميل القاهرة اليوم كل الميل نحو روسيا، خاصة بعد بدء تنفيذ محطتها النووية المعروفة باسم الضبعة بجهود روسية. واليوم تدخل المغرب التي تعد أحد أوثق حلفاء أمريكا ضمن سرب التحالف النووي مع روسيا، بعد إعلان موسكو عن اتفاقية تعاون مع الرباط لتطوير استخدام الطاقة النووية. وهنا لا نعرض إلا حال حلفاء واشنطن تاريخيا من العرب، فموقف من لا يكن الود لواشنطن أصلا معروف من قبل اقتراب انقلاب التحالفات، وهو ما دفع الجامعة العربية المعروفة بضعف مواقفها وعدم إجماعها على رأي إلى الاصطفاف مع السعودية ومهاجمة أمريكا جهارا نهارا، بل واتهامها بتسييس القرارات حتى الاقتصادية منها كقرار أوبك خفض إنتاج النفط. ومع كل الدلائل على تضعضع تحالف العرب وواشنطن، كيف سيكون حال العرب بعد أمريكا؟ العرب من أمريكا إلى روسيا. هي المصالح تحكم العالم وتحدد مساره، قوة ومتانة أم ضعف وهشاشة، صداقة راسخة أم عداء مستفحل. هي المصالح ترسم العلاقات بين الدول وتضع الخطط وترسم التوجهات السياسية والاقتصادية. الجميع يعلم أنها ليست قاعدة طارئة، بل أسس تسير السياسة منذ فجر التاريخ. ومن هنا يبدو أن أمريكا أخطأت الحساب ونسيت أن لا عداوات دائمة ولا صداقات مستمرة، فغالت بالبرود والفتور حيال من كانت تعرف عنهم كحلفاء استراتيجيين، وأعلنت موقفها المتراجع عن الاهتمام بمنطقة الشرق الأوسط إلى أدنى المستويات، وأكدت انسحابها الكامل من التواجد أو الانغماس في قضايا المنطقة، مع وصول جو بايدن إلى الحكم عام 2021 لتتحول بوصلة اهتمامها وتواجدها نحو آسيا، حيث المواجهة مع الصين، مع نبش كل ما قد يضرم نار العداء مع الخليج العربي وخاصة السعودية، عبر ملفات اعتادت أمريكا على استخدامها ضد من لا ترضى عنه، بينها ملفات حقوق الإنسان، على اعتبار أن واشنطن تنصب نفسها حامية للحريات في العالم، حتى وصل بايدن إلى حد الإقرار بهدف هو تحويل السعودية لدولة منبوذة. ولكن مع وقوع الحرب الروسية الأوكرانية اعتقد بايدن أن من وصفه بالمنبوذ سيصطف لجانبه،
وفق رؤيته بأن العلاقة تبعية أكثر منها تحالف، ما حدا به للهرولة نحو السعودية طلبا لزيادة ضخ النفط بهدف خفض الأسعار وحرمان عدوه فلاديمير بوتين من الاستفادة من غلاء النفط، مع شراء أمريكا لنفط الخليج بأرخص الأسعار وحفظ نفطها الأسود لتبييض قادم أيامها. لكن رياح بن سلمان جاءت بما لم تشتهي سفن بايدن ولم تتوقعها. ليعود سيد البيت الأبيض بخفي حنين، فلا أعطاه نفطا ولا اصطف معه ضد بوتين الذي سارع ليستغل انقلاب الحلفاء ويبني شكلا جديدا من التحالف مع الرياض يقوم على ما يسميه بوتين نظاما عالميا جديدا متعدد الأقطاب لا هيمنة فيه للأمريكان. ليتضح رويدا موقف السعوديين بعدم الاصطفاف في الحرب والاحتفاظ بعلاقات تحفظ مصالح السعودية والسعوديين، مع الاستمرار بمعاقبة بايدن وأمريكا عبر قرار من أوبك لتخفيض إنتاج النفط، بل وأكثر من هذا عبر رفع سعر النفط لأمريكا وخفضه لأوروبا التي تعاني ويلات حرب أوكرانيا، ما حدا بأمريكا التلويح بإعادة تقييم علاقتها بالسعودية قبل أن تذهب لأكثر من هذا وتعتبر أن قرار خفض إنتاج النفط عمل عدائي ضد أمريكا واصطفاف مع روسيا ضدها. كما وصل الحال بنواب الكونغرس للحديث عن قانون نوبك لمعاقبة أوبك وتخفيض مبيعات السلاح للسعودية. ورغم أن السعودية ذكرت واشنطن أن بيع الأسلحة الدفاعية للسعودية يخدم مصالح الولايات المتحدة ومصالح السعودية على حد سواء، خرج ولي العهد السعودي ليؤكد على الفور عزم السعودية على تصنيع 50% من أسلحتها. كما تحدثت تقارير إعلامية عن صفقات أسلحة متوقعة قريبا مع روسيا، ما سيكسر ظهر واشنطن التي ما عادت حليفا موثوقا بعين السعودية، التي سبق لولي عهدها أن زار بوتين واتفق معه على بناء 16 مفاعلا نوويا، رغم عودة جذور الشراكة الأمريكية السعودية إلى أكثر من 7 عقود، إلا أن كل شيء يشي بأن التحالف بدأ بالتآكل في السنوات الأخيرة، ما يعني ضرورة إيجاد الرياض لحليف قوي أو ربما لحلفاء موثوقين يمكن الركون إليهم، وهو الأمر ذاته الذي تنبهت له الإمارات عندما رفضت الاصطفاف بحرب روسيا وأوكرانيا، حتى أن رئيسها محمد بن زايد طار إلى مسقط رأس بوتين وحمل له ما يمكن أن تكون خطة وضعتها الإمارات والسعودية لإنهاء الحرب. حتى قطر التي كانت لا تقطع خيطا من دون مشورة أمريكا التقى أميرها ببوتين ليشكره على ما يفعله من أجل قطر ومشاركتها بتنظيم كأس العالم. وفي مصر لا أدل على التحول التدريجي نحو الروس من تفضيل القاهرة للخبرات الروسية لإنشاء محطة الضبعة النووية. الحل الصيني. لأن العرب من حلفاء واشنطن تعلموا الدرس جيدا، يبدو أن قربهم اليوم من روسيا من دون خصام أمريكا إلى حد القطيعة هو نتاج درس تعلموه جيدا جراء تعامل واشنطن معهم، ما حدا بهم لعدم وضع كل بيضهم في سلة قوة واحدة، حيث تبرز الصين كحليف أيضا موثوق وبديل لأمريكا. وما زال العالم يترقب انعقاد أول قمة صينية عربية في الرياض، إذ من المتوقع أن يزور الرئيس الصيني شي جينغ بينغ السعودية في وقت ليس ببعيد لتحقيق القمة لنقلة نوعية والارتقاء بالعلاقات العربية الصينية ودفع الشراكة الاستراتيجية العربية الصينية إلى آفاق أرحب. ولأن الحدث سيكون كبيرا حتى باعتراف الصحف الأمريكية، فإن استقبال الرئيس الصيني سيظهر تناقضا واضحا مع الاستقبال السعودي الفاتر لجو بايدن في يونيو من عام 2022، خاصة بعد أن تحولت الصين إلى أكبر شريك تجاري للسعودية وأكبر مشتري للنفط السعودي وكثير من دول الخليج العربي. وبحسب تقارير إعلامية فإن الصين لن تتأخر قبل أن تؤسس قواعد عسكرية بدول العرب لتملأ الفراغ الإقليمي الناتج عن تراجع الأمريكان بالمنطقة وتدهور نفوذهم. كما أن تقارير أمريكية لطالما تحدثت عن عزم السعودية شراء صواريخ باليستية من الصين ضمن برنامج سري
يحمل اسم التمساح، إضافة لتقارب سعودي صيني وعلاقات متنامية وصلت حد فكرة بيع النفط مقابل العملة الصينية اليوان، ما جعل الهلع يدب حقا في قلب واشنطن التي بدأت تدرك خطورة الموقف جراء غضب حلفائها العرب. ولا أدل على هذا من تحذير مديرة الاستخبارات الوطنية الأمريكية أفريل هاينز من جهود الصين وروسيا لتحقيق تقدم مع شركاء الولايات المتحدة في جميع أنحاء العالم، وعلى رأس هؤلاء الحلفاء السعودية والإمارات، إضافة إلى باقي العرب الذين بدأوا يستديرون رويدا نحو الروس والصينيين من دون عداء واضح للولايات المتحدة التي ما زالت رغم الخلاف الشائك تحتفظ بحوالي 3000 جندي في السعودية ونحو 2000 في الإمارات، ولا يشمل ذلك الأسراب المقاتلة ومقاتلات F-35 وأنظمة الأسلحة الأخرى التي يديرها أفراد أمريكيون، إضافة للقواعد الأمريكية في قطر والبحرين. وهو ما يؤكد أن العرب في حقبة ما بعد أمريكا لن تحكم علاقاتهم إلا المصالح، وسيصبحون ربما أحد أعمدة النظام العالمي الجديد متعدد الأقطاب الذي كتب له على ما يبدو أن يولد بعد حرب روسيا وأوكرانيا.